أعلنت وزارة الصحة أمس أن إنفلونزا الطيور من نوع H5N8 لا يشكل تهديدا على الصحة العامة بدولة الكويت، مؤكدة استعداد الوزارة للتعامل مع أي حدث من هذا النوع وفق الإرشادات الدولية. جاء ذلك على لسان الوكيل المساعد لشؤون الصحة العامة في الوزارة الدكتور ماجد القطان، ردا على ما تم تداوله عبر إحدى وكالات الأنباء الأوروبية حول رصد حالات إنفلونزا بين الطيور في إحدى المزارع بدولة الكويت. وأوضحت أنه لم يتم التبليغ عن من أي جهة طبية بوزارة الصحة لأي حالة مصابة بمرض إنفلونزا الطيور في المستشفيات. من جانبها أكدت الهيئة العامة لشؤون الزراعة والثروة السمكية اتخاذ كافة الإجراءات الاحترازية والوقائية في مواجهة مرض إنفلونزا الطيور، موضحة أنها لم تخطر وزارة الصحة بشأن وجود أي حالة مصابة بهذا المرض.